يا صديقي، بس انا اريد اعرف او تعرف الناس شنو شروط علي شاهين بالصداقه او بالصديق. اريد ان صاحبي يميزني عن الناس. وقبل ما انقهر يتحرك احساسه، واذا قالوا له احكي اسراري حتى يعيش يظل ساكت لحد ما ينقطع راسه. الله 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 الله. الله يسلمك. علاوي، انت عصبي هسه، انت للناس اللي تشوفك بالتلفزيون هادئ بس لا، علي انت عصبي. لا تستغرب من تشوفنا تعصب. لا تستغرب من تشوفنا تعصب. لا تستغرب من تشوفنا تعصب، مريت بتجارب ذبحت احساسي. جميل. واذا واحد بكى بصفة ولا سكته، بالاول خلى سكت الهوسه براسي. الله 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 الله. بعد ما انكسر قدام اي واحد، احب الزلمة اللي يخلص الحزن وحده. وانا لما كنت جاهل واخاف اهلي يشوفوني، اروح ابكي ورا البرد. الله الله الله. بعد ما انكسر قدام اي واحد، احب الزلمة اللي يخلص الحزن وحده. وانا لما كنت جاهل واخاف اهلي يشوفوني، اروح ابكي ورا البرده. اروح ابكي ورا البرده. واعذرني اذا ما اطلع من البيت. العلاقات اللي علي تنفرض ما احبها. خوش. اكو عندي رسايل ضامها بجيبي، ومن نقراها اتفاجئ، احس مو اني كاتبها. ورا ما اهدى ارجع لي. زين. هسه الوجع متناقض، لا كرهك ولا اريدك. خوش. واذا حاولت ترسمني اضم وجهي واقص ايدك. الله. احب الزعل من يكبر بعين الناس. حتى الصلح ما يخلص ورا الشبقه. ومو ما اريد تربطنا علاقة وياك، الامان اللي ما تجيب الحرب ما صدقه. الامان اللي ما تجيب الحرب ما صدقه. جرب مرة خوفي يصير بعيونك. اكو اشياء ما تقدر تحلها بكلمه شلونك. مسؤولية هاي العشرة مثل السيف، اذا ما تعرف تحارب يذبحونك. الله الله الله. مسؤولية هاي العشرة مثل السيف، مسؤولية هاي العشرة مثل السيف، اذا ما تعرف تحارب يذبحونك. مو كل شيء تشوفه تصدقه. لا غلطان، القاس اكثر انسان تعرض الصدمة. السيف يبكي ويضحك حسب ما انت تفتهمه. كبير. ايش قد عندنا سيد المخرج؟ 3 دقائق؟ قليله 3 دقائق. خلينا نعوف النقاش نرجع له بالهاي. اقرا لي قصيدة ثانية. القصيدة الثانية بعد التجارب هاي عشت بقلق. لو امشي خايف لو اظل منعزل. رسام ما يخلف وجدته مرة قالت له لازم هسه ترسم طفل. الله الله. وسألت أمي شلوني وقت الزغر؟ قلت لها ابنك صدق ما ينحمل؟ قالت هدوءك هذا استغربه. قلت لها بس بداخلش قد كتل، مو مال ميز هسه بين البشر. اللي يفتهم بالناس مو شي سهل، المطلوب دم بكثر ما مرتبك، عند الغصن والسيف نفس الشكل. الله. ماكو حبيبة تعوض اللي ينخسر، كل المشاعر هاي ردة فعل. ماكو حبيبة ينخسر، تعوض اللي ينخسر، كل المشاعر هاي ردة فعل. ما من عدم لكن حياته بخطر، طالع براءة وخايف من الحبل. راجع وقالوا احسب لنا الجثث. راجع من عيونك وهيك انسئل. الله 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 الله. راجع. الله علاوي. راجع وقالوا احسب لنا الجثث. راجع من عيونك وهيك انسئل. والجند لمن يرجع من الحرب، من يشبق اهله يلا يرجع عدل. سلامتك. طلعت من البيت او عزلت وانتهى دورها. لا انا برايي والله العظيم حتى لو تشيب توصل لمرحلة الشيب وامك على قيد الحياة راح تحتاجها. انا يا يمه ما جاي افهم الناس. زين. متغير واشوف الدنيا ظلمه، مشاكل عندي واعرف انا رجال، بس القلب ما معروف خصمه. صح. مو بس الطفل يحتاج تأديب، حتى الزلمة هم يحتاج امه. الله. حتى الزلمة هم يحتاج امه. كبرت وصرت انعد عد شواديد. كبرت وصرت انعد عد شواديد وبوسة راسك تزغر المواليد. الله الله. يمش ما صرت بعيون رجال، تضيق الدنيا كلها وحضنك يزيد. الله. غفوة بحضرة هيك بحضنك ارتاح. الله. شملذ سوالفك طز بالمواعيد، تردين كبار وتردين ابو فلان، بس يوم ما نريدك كل شيء ما اريد. الله. بس يوم ما نريدك كل شيء ما اريد. حاليا عمري 33 سنة. طول العمر ان شاء الله اخوي. او اطلع من البيت لازم ابوس راسها. 1,000,000%. البركة. للبيت اول سؤال اساله انه شوف زوجتي. ام شلون؟ ام شلونها؟ ام وين؟ ام وين؟ امي وين؟ هذا العمر، هذا العمر وتسال. ما تعرف. اقول لك شيء افاجئك، اقول لك شيء. يعني مرات امي، يعني امي الحمد لله والشكر، يعني بس شوية مريضه فتروح مرات للطبيب. مشافاه يا رب. الله يسلمك. فما ادري يعني من اطب للبيت، يعني ما ادري هي رايحة طالعه رايحة وي والدي او وي اخوي الثاني، فما ادري يعني ما حد قايل لي، بس احس اول ما افتح الباب اعرف امي ما موجودة. ما موجودة. اي والله العظيم اعرف امي ما موجودة بالبيت بدون ما واحد يقول لي. صار فترة من اقلب بالتيك توك بالتواصل الاجتماعي اكو بيت جدا منتشر لك بالفترة الاخيرة. صحيح. هسه هو البيت بمفارقه عجيبة، هو البيت عن الهدوء. انت هادئ بس وراك بلاوي، وراك كوارث. البيت عن الهدوء، بس الغريب بالبيت انه شنو بنص الحرب وتريد هدوء، شنو علي؟ على اساس؟ طبعا هو هذا اللي اقتنصها احييه يعني. اكو اقتباس قبلها؟ لا اللي نشرها، يعني احنا سولفنا على انتشار البيت. كلش ذكي طبعا. ذكي كان يعرف انه هذا البيت هو بالمناسبة صاير يعني من ذيل القصيدة صاير بالاخير. واضح. اي فالبيت بتناقضات. حبته الناس. دائما اي تناقض بالشعر الناس تحبه. هو يقول بنص الحرب واتخيل وبراسي هدوء البيت مني يموت المدلل. الله. ما حد قدر يفهمني لمن ابكي الصالح ومن نضحك ارد ازعل. يعني هاي مفارقه غريبة، يعني انا بنص حرب اسرح يصير براسي هدوء، شلون الهدوء اللي يصير ببيت من يموت مدلل؟ المدلل هو بالحركة وبالضحك هو يعني اكثر شيء هذا هاي الشطر هواي انتشر. إيه يعني علي وانسالت عنه انه شنو معناه شلون يعني. إيه انا ما راح افسره. انا اذا فسرت انا فسرته، انت فسرته، لا تقول تفسيره. التفسير الاشياء يعني تفقد قيمتها. اتمنى كل من يفسر هذا البيت بالشيء اللي يحسه. علي عليا لست اعبأ بعدها على خلص. اي جنبيها البلاد استقرتي. وشلون؟ وقد شتت الاهواء كل ودينه ولا زلت شيعيا على دين جدتي. علي الاول. اي واي وجهه نظر ما اريد، وكل من يرجع التاريخ ويباوع. الله. واصل مرحلة مو بس اعوف الناس، اعوف اهلي اذا قالوا على الرابع. واصل مرحلة مو بس اعوف الناس، اعوف اهلي اذا قالوا على الرابع. الله الله الله, الله. بشسع نعله اقارن كل خليفة وياك. زين. وخل نشوف ياهم من الشرف طالع. خليفتكم يرد من الصلاة سكران. وعلي يسبح وهو من الحرب راجع. الله. قالوا بعد شاب وعاطفي وحساس. ولازم ما نسلم الكرسي ونبايع. زين. اذا هالقد علي تشوفونه كان صغير بالخندق منو بدم الجثث ناقع. الله الله الله. بالخندق منو بدم الجثث ناقع. الشك هو البداية الحلوة للايمان. الله. الشك هو البداية الحلوة للإيمان. وما شكيت لحظة بعلش قد إنسان. هاي أوف هنا جاي تفرها علي. الشك هو البداية الحلوة للإيمان. وأبد. وما شكيت لحظة بعلي شقد انسان. الله اكبر. بفراش النبت غطى النحر بالسيف، والخوف انتشر بالبيت والشريان، ولقوه من كثر ما هادئ وما مهزوز وي جبريل يتناقش على الاذان. اللي يتصدق وهو يصلي، اللي يتصدق وهو يصلي، هاي شلون؟ كلها اعترضت وقالوا وش قد حلمان، ما يدرون مو محبس علي وينطي، علي تصدق برقبة ابنه للقرآن. الله الله. ما يدرون مو محبس علي وينطيه، علي تصدق برقبة ابنه للقرآن. أريد أعرف شلون على الغدا يقعدون. أريد أعرف شلون على الغدا يقعدون. على السفرة الحكي ومشبع الجيران. جميل. ومن تخبز الزهرة شو يسمع التنور؟ شو يسمع؟ ويطلع بيه نفس ما يخنق الدخان. الله. الله يسلمك. الله. هذا أمير المؤمنين اللي أنا أشوفه. أسمع حسيني؟ أي. نختم به الحلقة؟ يلا. يعني وراء معركة الطف علي، من الإمام السجاد عليه السلام راح يعني رجع للمدينة. تعرف الناس تجي تزوره، يسألون عن كل معركة الطف، لكن من يجون يم الإمام علي الأكبر عليه السلام سلام الله يلحون بالسؤال على الإمام الرسول الأعظم، على الإمام زين العابدين، فيقولوا له احكي لنا. فيقول لهم أصعب موقف تشوف اللي بعمرك مات. الله. أصعب موقف تشوف اللي بعمرك مات، وتشوف الحوافر تشرب بدمه، ولأن تشابهون من الجدم للراس، من تسلم الناس تصيح لك باسمه، حيرة وادعة تلمه. الله. أول مرة منا تمشى ماقوده، وسألوا ليش أخوك جفوفه مسدوده، قلت لهم لأن ظلت براس أفكار الفارس ينذبح وأعصابه مشدودة. الله الله. قلت لهم لأن ظلت براس أفكار الفارس ينذبح وأعصابه مشدودة. أنت وموقفك لا تعتمد على السيف. أي. وطلع بكر بن غانم يرتجز بالبر، ومن فض التراب نشوف ياهو المات، بكر متمدد وواقف على الأكبر. الله الله. وطلع ورجع للخيمة قبل الذبح ما قصر. اجا يشبقنا واحد واحد وصلى، ولأن يدري مكان السهم وين يصير غمض عينه لما انشبق عبد الله. الله. لأن يدري مكان السهم وين يصير غمض عينه لما انشبق عبد الله. اللي يفكر بهله ويطب للحرب ينهار، ويبين الضعف من كظة صفاحه. صح. واخوي بكل هذن وبيده ظل السيف، الشجاع يموت بس ما تاخذ سلاحه، لو حلمان ما اشوفه يتقطع هيك. الله. لو حلمان ما اشوفه يتقطع هيك، وما صهلت الخيل الهسه مصدومه. قالوا هد مناقع شرب يمكن ماي، قلت لهم الموقف بلل هدومه. الله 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 الله. قلت لهم الموقف بلل هدومه. يا سلام. مشى بيه المهر عكس اتجاه الريح. اي. وتعرف شدة المعصوم إذا دمع. اي. أبوي يريد يلزم إيده بس تطيح شلون الطير من تمطر ويتنقع. الدواء بس للمرض ما وصفوه للموت. الله. الدواء بس للمرض ما وصفوه للموت. كنت أتمنى شربه من الدواء ويرجع. من ينقطع دم اللي ينجرح يرتاح، بس شي طيب الكل جسمه يتقطع. الله. بس شيء طيب كل جسمه يتقطع. ورا ايام الفقد كل من البيت يروح. اي. ويبقى الفاقد الوحده. وترى اصعب شعور يعيش اخو المقتول، يدر فراشه فارغ بس يجي قعده. قبل لا نختم كنا المفروض نختم، لكن هذا طلب من المخرج، انا ما اقدر. اذا القصيده مال كم مره انقهر واكسر غراض البيت. دلل. يدلل حبيبنا ابو زنوبه. كم مرة انقهر واكسر غراض البيت، وكم مرة غني وما يروح الشر. الله. وام اللي تستفزني حتى صيرا زين وانا مشيب تقلش وقت تكبر. الله الله. الوجه القاسي مو معناها ما محبوب، من كثر الفقد ما جاي اتاثر. انا جفوف العظيمة الما مسلم السيف، مو ابن الجفوف اللي بالغزل تخدم. الله. عشت بمدن ما عندهم صباح الخير. ها. الناس اللي بيها حتى ويا الجثث تسهر. عشت بمدن ما بيها، ما عندهم صباح الخير، الناس اللي بيها حتى ويا الجثث تسهر. الحبيبة اللي ما تضحي تقطع الشريان حتى نقول هاي تحب رجلها أكثر. أبد على الماضي ما لوم سهم مكسور. أقول يجوز تاب وراح يتغير، ورغم كل هذا طبع تخيلت أشياء ما شايفهن المسحور واللي يسكر. الله. اللي بقلب العدوك صعبة تتمناه. وهاي المشكلة المو حلوة والأخطر، مثل أم الشهيد اللي ما تصدق مات الحد السابع وعبالها تأخر. مثل أم الشهيد اللي ما تصدق مات الحد السابع وعبالها تأخر. من كان المراهق يعزل الباكيت. اي. وانا من كان المراهق يعزل الباكيت وانا اكتب شعر مو حتى صير اشهر. نفكر من نموت الناس هيك تصيح مات الشاعر الفارس. كان اشعر وكان اشهر. الله يسلمك. اثنين تستاهل والله العظيم. شكرا علاوي. الله يسلمك. شكرا. كنت ضيف خبل مالي مكانك دائما. بعد روح اخوي. مالي مكانك بقلبي. مالي مكانك بعقلي بالامانة، انت من الناس اللي تكون صداقتهم بالعقل وبالقلب. الحمد لله والشكر. مالي مكانك بالوسط الشعري. طبعا الشعور متبادل يعني. ترى انا ما اقول الا ما متبادل هذا الشعر، يعني انا ما احب من طرف واحد. يعني مو من طرف واحد. اني اتمنى، وهذه الامنية انا اشوفها واقع، يبقى علي شاهين مثل ما هو علي شاهين. شاهين الشعر الشعبي العراقي. هاي زينة زينة اذا هيك ابقى والله هيك ابقى. تستاهل حبيبي، شكرا لك، شرفتني نورتني. بودكاست كان مفتخر بوجود علي شاهين. الله يسلمك حبيبي. الله يسلمك. شكرا لكم مشاهدينا الاحبة، حلقات تجنن قادمة مثل هذه الحلقة اللي تجنن ببودكاست، انتظرونا. اخوكم معد البرنامج ومقدمة علي الشيخ ابو شمريه، في امان الله.